السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية تربوية لكل الأطر التربوية، وكنتمنى لكم عودة ميمونة وبالتوفيق للجميع. إذن الهاجس ديال كل أستاذ هو كتابة تقرير مفصل عن التقويم التشخيصي. كيفاش غنكتبوا هذا التقويم التشخيصي؟ دونك بقاو معايا حتى الاخر تشوفوا الطريقه اللي غتبقاو تكتبوا بها وما يكونش عندكم نهائيا عائق، غيولي مساله اللي هي عاديه وبسهوله وبيسر غنكتبوا هذا التقرير. الا كنتي اول مره كتشوف القناه ديالي ما تنساش تشارك وتفعل الجرس باش يوصلك مني كل جديد. غنطرق لكم اليوم في التقرير ديال التقويم التشخيصي، غنعطيه لكم باللغه العربيه وباللغه الفرنسيه. دونك غنبدا لكم بالرابور دو ليفالياسيون دياغنوستيك ديال اللغه الفرنسيه. غنديروا التقرير باللغه الفرنسيه كيفاش كنكتبوه. دونك هذا هو العنوان. من بعد كنديروا بروفيسور نيفو اني سكولير، بروفيسور الاسم ديالك لو نو اي لو برينون، نيفو المستوى الدراسي اللي كتدرس، ولاني سكولير السنه الدراسيه. Dans le cadre de l'exécution de l'arrêt ministériel à propos de l'organisation de l'année scolaire 2021-2022 et dans le but de mesurer les profits des élèves, j'ai consacré une semaine à l'évaluation diagnostique durant la période étendue entre 1 et 9 octobre 2021 au profil des apprenants de niveau. Donc تعطي le niveau اللي انت كتدرس de l'école، اسم ديال l'école ديالك، en utilisant des tests conçus par moi-même، يعني هذوك لي تيست اللي صايبتيهم انت بنفسك. L'analyse des données collectées de cette opération à l'aide des grilles de dépouillement et la programmation convenable à la remédiation et l'approfondissement des acquis seront l'objet de rapports. Donc après on va donner des données générales, des données détaillées. Donc pour données générales on va donc faire le groupe, c'est-à-dire quel groupe, groupe 1, groupe 2, groupe A, groupe B, etc. Nombre de bénéficiaires, le nombre de bénéficiaires aux matières objets de diagnostic, c'est-à-dire français, maths, النشاط العلمي, etc. Donc غنديروا من الأحسن يدار في واحد الجدول. Donc données détaillées غنعطيو بالتفصيل. On va faire matière, groupe, acquis, en cours d'acquis, non acquis، يعني المتمكنين وفي اطار التمكن والغير المتمكنين. ومن الأحسن on va le faire en tableau، يعني ديرو en tableau. Donc analyse des données، غنديرو التحليل ديال داك لي دوني اللي عندك. Au cours de ces différentes étapes, on a pu identifier les remarques suivantes: la faiblesse de la langue orale, difficulté d'articulation des mots, l'incapacité d'identifier les mots écrits. Donc هنا غتحدد جميع الصعوبات اللي رصتي خلال التقويم التشخيصي. يعني tu peux dire يعني بزاف ديال الصعوبات، par exemple manque de prise de parole et de critique etc. يعني انت غتحدد الصعوبات اللي رصتي في التقويم التشخيصي. Donc solution: employer quotidiennement et d'une façon régulière au sein de la classe des supports didactiques et pédagogiques qui ont montré des effets bénéfiques comme le théâtre, l'intégration des chansons etc. Donc هنا كتحدد الحلول اللي انت كتقترح لمعالجة الصعوبات ديال اللغة الفرنسية. بالنسبة للرياضيات مثلا صعوبة كتابة الأعداد من 0 إلى 9999، صعوبة ترتيب ومقارنة الأعداد، صعوبة تسمية الأشكال والمجسمات. هنايا غتكتب جميع الصعوبات اللي رصتي في خلال التقويم التشخيصي. يعني ملي درتي التقويم التشخيصي شنو هي الصعوبات اللي لقيتي عند التلاميذ. دونك الا وصلتي معايا هنا لا فيديو ما تنساش دير لي لايك. دونك الان غنشوفوا خطط المعالجه.
خطط المعالجه ديال الرياضيات غتكتب جميع الخطط اللي انت غتعالج فيها داك الصعوبات اللي انت رصدتي. مثلا كاين خطط المعالجه مثلا التمرن على كتابه الاعداد من 0 الى 9999، التمرن على مقارنه الاعداد من 0 الى 9999، مثلا التدريب على الاستعمال الجيد للادوات الهندسيه، التمرن على قراءة الساعة وإجراء التحويلات، التعرف على جداول قياس الأطوال والكتل والساعات وإجراء التحويلات اللازمة من خلال أنشطة متنوعة. إذا جميع هذه الخطط ديال المعالجة كنكتبها. من بعد كنرافق التقرير ديالي بدوك الجداول وبدوك دوك لي طابلو والتمثيلات المبيانيه اللي انا نجزت ديال كنرافقهم ديال هاد التقويم التشخيصي. داك لي طابلو تريي باغ لي ريزولطا دو ليفالياسيون دياغنوستيك بوغ لي جروب ا لو جروب 2 اكسيتيرا، والتمثيلات المبيانيه ديالهم. اذا غيكونوا مرفوقين بهذا التقرير ديال التقويم التشخيصي. نشوفوا الان التقرير ديال التقويم التشخيصي باللغه العربيه. تقرير مفصل التقويم التشخيصي باللغة العربية. تفعيلا لمقتضيات المقرر الوزاري لسنة 2021-2022 تم تقرير الفترة ما بين 1 و 9 أكتوبر 2021 لتمرير روائز التقويم التشخيصي. بعد تفعيل مقتضيات البرنامج على تلاميذ المستوى، وكتحدد المستوى اللي عندك لمدرسة الاسم المدرسة اللي انت فيها، مستعملا روائز التقويم التشخيصي المنجزة من طرفي، يعني انت اللي حددتيهم، ومن خلال تحليل المعطيات المرفقة بالتقرير تم رصد. غتحدد لنا صعوبات على الصعيد، يعني الصعوبات على الصعيد مثلا القراءة، على مستوى التراكيب، الصرف والتحويل، غتحدد هذيك الصعوبات اللي انت حددتيها. هذا نموذج ديال الجدول ديال التقرير ديال التقويم التشخيصي. كيشير الجدول اسفله لنتائج المتعلمين المحصل عليها خلال التقويم التشخيصي من الموسم الدراسي الحالي. كنديروا رقم الترتيب واسم المتعلم والمعدل اللي حصل عليه. اذا كيشير هذا المبيان التوضيحي اسفله نسبه المتعلمين الحاصلين على المعدل ونسبه التلاميذ المتعثرين بناء على النتائج المحصل عليها. دونك هذا واحد الجدول اللي ممكن تجمع فيه ببساطه، ماشي تبقى كتمشي كتنقل هذوك اللي كيكونوا في الانترنت. هذا بسهوله كدير الصعوبات الملاحظه وخطط المعالجه. مثلا الخلط بين الحروف المتشابهه والمتقاربه في النطق، مثلا الدال والذال والضاء والظاء. تمييز الخطه ديال المعالجه ديالها، التمييز بين الحروف المتماثله في الشكل والمختلفه في الاعجام من خلال صويرات تعليميه ولوحات قرائيه. دعم المتعلمين لكتابتها وتوضيح الفرق بينها، مثلا صعوبه قراءه المقاطع الصوتيه والخلط بين الحركات القصيره والطويله. الخطه ديال المعالجه هي العمل على تجزيء الكلمات وقراءه المقاطع الصوتيه، يعني التجزيء المقطعي. صعوبة مثلا دمج المقاطع الصوتية للكلمات. في المعالجة كاين كتابة مقاطع صوتية ومطالبة المتعلمين بتركيبها وقراءتها، مثلا صعوبة قراءة جمل بسيطة بسلاسة. المعالجة هو تحفيز المتعلمين على الإعداد القبلي والقراءة بالمنزل بالتنسيق مع الأسرة. بالنسبه لماده الرياضيات، مثلا صعوبه تسميه كتابه الاعداد، راه سبق لي درتها لكم من 0 ل 99. التمرن على كتابه الاعداد بالارقام والحروف. اذا هنا كندير هذيك الصعوبات الملاحظه وكندير خطط المعالجه اللي انا كنقترح. في إطار المتابعة وتقويم المعالجة، أولا تتم المتابعة المتعلمين بصفة مستمرة خلال كل دعم وفي كل درس جديد، مع الوقوف على الأخطاء ومعالجتها في الحين. تحديد مدى تمكن المتعلم من خلال أنشطة تقويمية داعمة، كتضم الصعوبات المعالجة خلال الأسبوع في حصص آخر الأسبوع. وتحديد مدى تمكن المتعلم مجملا نهاية المرحلة الأولى من الأسدس الأول في أنشطة تقويمية داعمة في إنجاز الفرض الأول. وتدون النتائج في الجداول أسفله بعد الانتهاء من المرحلة الأولى، وكتستمر العملية في آخر سنة. كنديروا اللغة العربية، المادة مثلا القراءة، اسم المتعلم، متمكن، غير متمكن، والملاحظات. هكا كنبقاو نديروا. مثلا في الرياضيات نفس الشيء، كاين الماده الرياضيات، اسم المتعلم،
المتمكن ولا غير متمكن، والملاحظات لكل مادة، مثلا النشاط العلمي، اللغة الفرنسية إلى آخره. إذا هذا هو التقرير المفصل ديال التقويم التشخيصي، يعني باللغة العربية واللغة الفرنسية. كنتمنى نكون فدتكم، ولا عندكم أي تساؤل ولا أي ملاحظة كتبوها ليا في الخانة ديال التعليقات. ما تنساش تبارطاجي لا فيديو مع الأطر التربوية باش تعم الفائدة. وهنا كنستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وبالتوفيق للجميع.